انا جايه افتح نفسكم النهارده باكله كده من الاخر تحفه، الكشري الاسكندراني او الاصفر على اصوله، بدون بقى من الرز والعدس يعجنوا منك. شايفين بقى الفلفله والجمال؟ اكله اقتصاديه انا مسمياها اكله الزنقات، وموفره وكل العناصر الغذائيه فيها. يلا نشوف هنعمله ازاي، بس يا ريت نصلي على الرسول. اول حاجه هنعمل التقليه مع بعض. بفضل جدا البصل الابيض، قشرته وغسلته وبدات ان انا اقطعه على مكنه الشيبسي رفيع خالص او بالسكينه، مفيش اي مشكله. ضفت شويه نشا معلقتين 3 وقلبت، وهبدا ان انا اقليه في زيت يكون سخن مع التقليب المستمر لحد ما ياخد اللون الذهبي الجميل ده. النشا هنا ما بيخليش البصل يشرب ولا نقطه زيت ويقرمش. صفيه بقى على مناديل مطبخ. طبعا الكميه اللي تحبيها، انا عملت بصلايه كده تكون كبيره شويه، بصلايه واحده ادتني الكميه الحلوه دي. شايفين بقى شكله جميل؟ خدت شويه من الزيت اللي قلينا فيه البصل، ضفته في الحله عشان نعمل التسبيكه، ونزلت بمعلقه كبيره من الثوم المفروم، هشوحها بدون ما تاخد لون. وبعد كده هضيف معلقه كبيره من الصلصه، برضو اقلب فيها مع الثوم، اطلع الاجزاء والملوحه اللي بتكون في الصلصه المعلبه. اضربي بقى عصير الطماطم، يفضل تصفيه من القشر والبذر، وانزل بالكميه كلها، واضيف شويه من الملح والفلفل الاسود والكمون والكزبره الناشفه والبابريكا، ومعلقه صغيره من السكر عشان حموضه الصلصه وتظبط لنا الطعم. دي البهارات. هنعمل تكه اخيره، معلقه او 2 من الخل، وتقلبي تديكي تست جميل، وسيبيها بقى تتسبك على النار هاديه. جبت بقى الحله او الوك اللي انا هستخدمها في الكشري، ضفت اللي باقي من الزيت اللي قليت فيه البصل، والبصلايه كده متوسطه حلوه، قطعتها قطع صغيره بتسكر الكشري جدا. اول حاجه بنضيفها يا جماعه العدس، ما تضيفيش ابدا الاتنين مع بعض، وهقول لكم ليه. غسلت كوبايه من العدس كويس قوي لحد ما الميه كانت رايقه، وضفتها، وهفضل اشوح لمده 3 4 دقائق في العدس، ما تقلقيش. التكه دي للناس اللي بتشتكي دايما ان العدس يا جماعه بيعجن وبيختفي في الكشري الاسكندراني بعد السوا، جربي بقى الطريقه دي، عمره ما يعجن منك، وزي ما هتشوفوا كده مفلفل وخطير. افضلي شوحي فيه لحد لما تحسي ان اللون بتاعه اتغير شويه، ما تقلقيش. شايفين؟ وبعد كده بقى هغسل كوبايتين من الرز واضيفهم. هنزل بحاجه بسيطه خالص من الملح والكمون، يعني كوبايه عدس قصادها كوبايتين من الرز، ونقلب. نفلفل للمرة التانية الرز مع العدس، وتكوني مسخنة جنبك مية سخنة، وده شرط أساسي عشان ما يعجنش معاكي. لكل كوباية رز قصادها كوباية من المية السخنة. قلبي في الأول، النار تكون عالية، سيبيه يستوي يتشرب، وبعد كده هدي النار أو ضيفي الشياطة وغطي عليه وكمري كده يستوي على البخار، هيكون مفلفل وخطير. لزوم بقى الأكلة الجميلة دي هنعمل عقبال ما الكشري كده يستوي على نار هادية السلطات الحلوة اللي انتوا هتشوفوها النهارده. بصوا بقى التتبيله دي انا بعمل منها كميه كبيره واشيلها في التلاجة في علبه، بتقعد فتره طويله، وبدخلها في اكلات كتير، اخد منها اللي يلزمني. طبعا انا كنت مخصصه حلقه مخصوص للتتبيله والبتنجان المخلل والبطاطس الحاره، هسيب لكم لينك الحلقه في اول رابط في التعليقات. نصيحه مني شوفوها لانها بجد هتستفيدوا جدا وهتعجبكم التتبيله دي قوي. ده اول طبق معانا، وعندي كمان البتنجان والبطاطس والفلفل. البتنجان عشان ما يشربش معاكي زيت، اغسليه وقطعيه حلقات متوسطه، ورشاشي عليه كده شويه ملح، وسيبيه نص ساعه، هتلاقيه ينزل الميه اللي فيه. اتخلصي منها وابداي جيبي قبل القلي كل بتنجانه كده، عفريها بالدقيق من الاتجاهين، ونزلي اي زياده من الدقيق، واقلي في زيت سخن، استحاله يشرب منك ولا نقطه زيت. دي الطريقه الجميله جدا لقلي البتنجان، وان شاء الله لكل عشاق البتنجان هخصص لكم حلقه باذن الله. وطبعا الكشري الاصفر ما بيحلاش من غير الطماطم المخلله، ودي اساسي. حاجه كده بجد جميله واقتصاديه وموفره وطعمه تحفه، بعيد خالص بقى عن الفراخ واللحمه. على فكره التتبيله عليها كل حاجه، يعني كمان الخل والملح والليمون، فما بضيفش اي حاجه بعد لما بتبل الاكل بتاعي. معلقه بقى سمنه بلدي سخنتها في الطاسه، وهنبدا ندحرج البيض. على فكره طلع البيض المدحرج ده حاجه كده عظمه. عاوزه اقول لكم ان انا مش من عشاق قوي البيض المسلوق، بس بجد عجبني جدا وهو متدحرج في السمنه البلدي، وكمان مغذي تحديدا للاطفال. خصصي يوم في الاسبوع يا جماعه للوصفه دي، حتى لو عندك فراخ او لحمه، بس هي فعلا طعمها جميل ومغذيه. اكله الزنقات يعني كمان هتنفعنا قوي في اخر الشهر. شايفين ما شاء الله مفلفل، ولا حبايه رز معجنه، والعدس معانا باين اهو، مش معجن ولا مختفي ولا حاجه. جربوها على طريقتي هيعجبكم جدا. ما تخلطيش ابدا الرز مع العدس، زي ما قلت لي كده، شوحي العدس الاول وبعد كده ضيفي الرز. ممكن على فكره تضيفيه في فورمه كده وتقلبيه، بس انا قصدت اقدمه لكم بالشكل ده عشان اوريكم قد ايه هو مفرط ومش معجن من بعض. زينت بقى بالبصل المقرمش التقليه بتاعتنا الجميله، وادي البيض المدحرج هنرص كده. احلى اكله، يعني حتى لو ولادك مش بيحبوه، لو قدمتيه بالشكل ده استحاله يقولوا لك لا. شايفين بقى الصلصه خطيره. هضيف بقى اللي يلزمني فيه البولات، واضيفها كده جنب الاكل.
ودي الشكل النهائي. يلا بقى ندوق ونسمي بسم الله، مفلفل وخطير. وادي بقى الصلصة. عاوز اقول لكم بجد كان تحفة، جربوه. يلا اقفلي معايا الفيديو، قومي اعملي لي ولادك وغذيهم وبألف هنا. مستنيه رأيكم في وصفة النهاردة، واعطوا لايك والشير لو الفيديو عجبكم، والاشتراك في قناتي على اليوتيوب. استودعكم في امان الله، وباي باي.